الشجعان بدر الدهوم وخالد الطاحوس وفلاح الصواغ قالوا كلام وراحوا للنيابة واعترفوا وقالوها في البداية اننا على استعداد ان ندفع ثمن مواقفنا. وانا اقولها اليوم من امام هذه الجموع، انا اقول سمو الامير بيننا وبينك شعره قالها معاوية بن ابي سفيان، قالها معاوية بن ابي سفيان، ما قيلت لمعاوية، هو اللي قالها بيني وبين الشعب شعره. حنا الان نؤكد هذه الكلمة يا سمو الامير، هذا الموقف موقف الشعب الكويتي، ونقول له بيننا وبينك شعره. والكلمة اللي قالها فلاح الصواغ، والكلمة اللي قالها فلاح الصواغ، يا ربان السفينة، يا ربان السفينة، السفينة تغرق، السفينة تغرق. والكلمة اللي قالها بدر الدهوم، هرمنا تعبنا، اليوم حنا ندافع عن كرامتنا، واللي يقول ملاذنا خير القضاء اقول لا لا